في يوم من الأيام كان في عالم اسمه سامي مستكشف شغوف للطبيعة، وكان دايما يحب يكتشف كل ما هو غريب ومثير في الغابات المظلمة والمناطق المهجورة. سامي كان عنده اهتمام خاص بالحشرات، وكان دايما بيصورهم بكاميراته الاحترافية عشان يشارك اكتشافاته مع الناس. في يوم من الأيام وهو ماشي في غابة مظلمة، لمحت عينه حشرة غريبة جدا وألوانها مرعبة. كانت الحشرة دي عندها أجنحة سامة وقرون استشعار طويلة، وألوانها بتلمع بألوان تحذيرية مريبة. سامي قرر إنه لازم يصورها عشان يعرضها في الفيديو اللي بيعمله لليوتيوب والتيك توك. قرب سامي من الحشرة وحاول يصورها عن قرب، لكن في لحظة غير متوقعة الحشرة لمسته. بعدها بشوية سامي بدأ يحس بآلام فظيعة في جسمه، وبدأت تظهر عليه أعراض جسدية مرعبة. جسمه تحول وبقى يظهر عليه آثار التسمم، ووشه بقى شاحب ويعاني من هلاوس وسماع أصوات مرعبة في دماغه. سامي حاول يرجع للمدينة عشان يطلب المساعدة، لكن حالته اتدهورت بسرعة، وبدأ يحس إنه بيتحول لشخص تاني نفسيا وجسديا. مع تصوير سامي لحالته في فيديو لمتابعينه، كان بيحذرهم من خطورة الحشرة اللي لقياها، وبيشرح تأثيرها المدمر اللي حصل له نتيجة لمستها. نهاية الفيديو كانت سامي بيحذر المشاهدين وبيقول لهم: خلي بالكم، الحشرة دي مش مجرد كائن صغير، لمستها ممكن تحول حياتكم لجحيم. الفيديو انتشر بسرعة وحقق عدد مشاهدات كبير، وكان في تعليقات كتيرة من الناس اللي انبهرت بالقصة وحذروا بعضهم من الحشرة دي. سامي أصبح أسطورة في العالم الافتراضي بسبب تجربته المرعبة، وكانت دي مجرد بداية لسلسلة من الفيديوهات اللي بتحذر الناس من مخاطر الطبيعة الغامضة.